حبيت نسالك انت comme étant un étudiant لهنا، يا اخي عندنا des clubs يعني بين les écoles préparatoires ولا؟ والله حسب ما سمعت وحسب ما انا نشوف، عندي 6 سنين لهنا، ما فما حتى club. ما عندنا حتى شيء من الحوايج هذيا، لا عندنا لا club لا في l'ISIG ولا خارج l'ISIG ولا في قروان en général. معناها ما غير ما تدور وما غير ما تتعب روحك، اي étudiant باش تساله باش يجاوبك نفس ال réponse en principe. يعني ما فما حتى club، zéro club؟ zéro club. والله في l'ISIG ما فما حتى club، zéro club. ما عندناش كلوبات في l'ISIG. حبينا نعملوا club توا عمناول ولا عمناول وشيء، ما نجمناش نعملوا حتى club. ديما ديما ما فماش possibilité باش نعملوا حتى club. بين ال préparatoire و l'ISIG، pour le moment ما عندنا حتى club، ni informatique ni gestion ni حتى معناها ni حتى domaine معناها مني نحن نقراو فيهم. bon والله ليه، ما عندنا حتى شيء، ما عندناش لا des événements لا حتى شيء، معناها حياة monotone على الاخر. ميتة يعني؟ بالضبط، صحيح. حتى في قروان كاملة ولا كان لهنا؟ والله انا حسب ما نتصور في قروان كامله، خاطر عمري ما سمعت ب club يعني لهنا، هاي مستحيل، ما سمعتش الحكايه. ال point négatif هذه معناها انت شنو السبب نتاعها، يعني انت اللي تشوفه انت؟ السبب نتاعها هو معناها هذه حاجة معروفة اللي معناها نقص الوعي بضرورة النوادي هذيا في الجامعات، اللي ما همش واعيين اللي هو باش يعمل un club هو باش يعاونو في ال formation نتاعو. والله حسب رايي معناها خاطر فماشي انسان شكون عنده المبادره، معناها شكون عنده l'initiative، وزيد ما كان مش لاقين تشجيع كبير من الادارة نتاع فاكنا ولا الادارة نتاع ال prépa ولا حكايه، فهمت؟ نتصور خاطر ما يعطيوش الحاجات اللازمة لل étudiant باش يقدم فكرة ولا باش يعمل événement، ولا ديما هكا حاجات عندهم هما ال culture l'événement ات وهكا والترفيه على l'étudiant حاجات ثانويه، مش كيما في تونس مثلا. مش كيف في تونس، تلقاهم عندهم ديما des événements وعندهم ما يعملوا، عايشين تحت الارض. personnellement par exemple، كان تلقى l'opportunité كانك تنشط في club ou bien تاسس club، est-ce que تمشي فيها الحكاية ولا؟ اي bien sûr. ولا تفجر وقتك نتاع القراية على الوقت نتاع ال club ولا تعرف كيفاش تقسم؟ نعرف كيفاش نقسم، لازمني نعرف كيفاش نقسم، خاطر انا معناها في الوعي نتاعي واعية باني ال club هو حاجة ضرورية في ال formation تاع l'étudiant في ال niveau. اي étudiant باش يكون عنده نشاط، عنده des créativités يحب يحققها، donc شكون الحاجة الوحيدة اللي تنجم تحقق هذا؟ c'est un club. bien sûr نحب نكون في club ونحب نعمل club. راك تشوف les universités الاخرين الكل فيهم des clubs ولهنا مادام جبدنا حتى واحد يفد. إيه، صحيح. مادام جبدنا في les universités الاخرين، يعني انت كي نحطك بجنب étudiant من l'INSAT ولا من l'ESPRIT ولا من les facs الناشطين، ما نعرفش انا aussi et cetera et cetera، تحس روحك يعني بجنبه هو étudiant يقرا في faculté الكلها des clubs، كلها des activités؟ تحس روحك ماكش في université من الاخر، عبارة في lycée، ما نعرفش، ممكن حتى في lycée تعمل جو اكثر. ك étudiant تحس فما ال nombre يعني كبير هكا motivé وكل شيء؟ هو الحقيقة معناها حسب ما نشوفوا، كي نشوفوا المشهد معناها تحس العباد مش هم motivés، لكن كي تعرف كل واحد كيفاش، تعرف اللي كل واحد عنده حاجة يحب يعملها لكن ما هوش لاقي وين.